السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خوتي العزاز أخواتي. صافي لونطون ما درتلكمش فيديو بيان سور. رانا نشوفو رانا نتبعو في لي زيفينمون، ما غاديش نهضر لكم على الكورونا ودي موان بالك ميم با كوم سا. ما نهضرش، علاش نهضر على الكورونا انا؟ شكون انا باش نهضر على الكورونا ونقول لك شا دير ونقول لك غسل يديك؟ شكون انا باش نقول لك انت اللي ربي عطاك مخ وعطاك عقليه وعطاك وليدات باش تحميهم وعطاك اون فامي كاع كومبليت، عائله باش تحميها؟ شكون انا باش نقول لك انت روح غسل يديك توت لي 10 15 مينوت؟ شكون انا؟ ما كان والو. راك تعرف قال لك اعتمي شاب دار ولا حجاب، هذه نو نورمالمون لا ما نهضروش. عندنا الطاقم الطبي كو جو فيليسيت في الجزائر كاع كيما درت، والله غير يجي لي فيليسيت. شوفوا من البواب تاع المستشفيات لي بوليكلينيك لي دكتور كلشي حتى لو بلو غران ديريكتور، je les félicite et je les remercie de ce qu'ils sont en train de faire gratuitement, au risque de se contaminer par des inconscients اللي حاسبين روحهم ils sont courageux. هذا ماشي يعدو راه قدامك وانت عندك كلاش وغادي تيري سوا انت سوا هو يا البردة. هذا توليش راه ساكنك وانت ما على بالكش. سي بور سا هم يقولوا لك باسكو ما تفهمش، راسك مبلع. يعني راه يقول لك شرب الماء، فو بوار دو لو، اي فو بوار دو لو. هيقول لك غسل يديك. نلقى رانا حتى واحد قد يقول لي غسل يديك. حشمة، حشومة عليكم، حشومة عليكم، حشومة عليكم. تقروا حتى الناس يجوا يوعوكم يقول لك غسل يديك. اي جو ريميرسي بوكو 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 بوكو، جو فيليسيت كاع لي زالجيريان على هاد المبادرة هادي اللي راهم اي سون توس سوليدار. راهم يصنعوا في الكمامات باطل، راهم يوزعوا في هذاك هذوك لي ديزانفيكتون، راهم كلشي باطل. الحمد لله يا رب العالمين. الوغ كو دوطر جون واش راهم يديروا؟ il profite du malheur des autres، il profite du malheur des autres ان شاء الله يضربهم هما الاولين ان شاء الله pour essayer de casser l'Algérie ou de casser tout ce que fait le gouvernement. أنا j'ai confiance totale en mon gouvernement, j'ai une confiance totale en mon président, j'ai une confiance totale à son équipe tout entière, j'ai une confiance totale à toutes les institutions algériennes qui sont en train de me protéger. أنا نقعد في الدار، je suis confiné في الدار وهما راهم برا يوعوا وراهم يعسوا وراهم يخدموا وراهم يجيبوا من الناس من الخارج. لو البارح جا بابور من مارسيل داوهم كاع العيون ترك. بون كاين دي رالور، يا توجور دي رالور قال لك ما ننزلوش ما ننزلوش. هذوك بزناسه، هذوك البزناسيه اللي يروحوا يجيبوا البالا راحت عليهم البارتيه. يبريفير يبيع، يروح يبيع البالا ويقطبها للفيروس، ما على بلاش، ما على باله لا بوه لا ما، مام بوهم ما على بلاش. علاه؟ لا ما نخرجش انا. داوهم كاع العيون ترك. يافي 650 بيرسون جو بونس، دي فامي تو سا. واليوم الصباح واحد ناض دار فيديو قال لكم شوفوا وين رانا. نو سوم اون كونفينمون في لي زوندالوز، كل واحد البنغالو تاعه، الماكله ابوكو، ياكلوا بالدوبل، يخرجوا يروحوا للبحر، كلش غراتوي، كلش غراتوي لوكسيوزمون. التلفزيون، الماكله، دي شامبر دو فريمون دي شامبر دو لوكس. راكم تعرفوا لي زوندالوز كيفاش. اي زون اون بور 14 و 15 جور، اي سون اورو اي سون كونتون. نتوما ديال خوانا واش راكم تورو لنا؟ راكم تورو لنا الناس كي بروتيست. مي tu protestes pourquoi? Pourquoi tu protestes? هذه c'est une urgence qu'il faut gérer وانتم ما تعرفولاش. Nous avons nos experts en Algérie. Le président de la République ما راهش يرقد، le gouvernement ما راهمش يرقدوا. Ils sont en train de gérer la crise. القيادة العليا في الجيش الشعبي الوطني ما راهمش يرقدوا.
راهم يخطوا والمخطط راه يتمشى، وباذن الله الجيري سيرا لو بيي لو موان توشي. عشان نقول لك زيرو، مكاش زيرو يكذبوا عليك. سو سيرا لو بيي لو موان توشي. الوقايه احسن من العلاج، درها لك. ودروا غادي نولي لهذاك واحد يقولوا له لحسين اللي كنا نحاربوا فيه بكري، هو رشيد نكاز اللي تراتر على ناصر. هذا لحسين سي ان فرانكو بربريست يخدم كوم باجاجيست في رواسي شارل دوغول، و هو بروحه كي دون دي لوسون او جون. هذا الانسان هذا يخدم باجاجيست ويروح يدي الفضله تاع الطيارات هذوك اللي بقى تاع الماكله تاع الفرماج، لي سيرفيات، الصابون اللي يبقى في هذاك عايش بيهم. خاين لاهط. واش راح يقول لهم؟ در فيديو واش راح يقول يا سيدي؟ قال لهم جي اون ايدي جينيال. واش هاد ليدي جينيال؟ تحد لا تروفي سا تو سول، على بالكم لي زيكسبير تاعنا لي زانجينيور تحد ما جبرها، غير هو اللي جبرها. قال لهم لا كروند موسكي دالجي محمديه اكس لا فيجيري. اسمع مليح لحسين، لا فيجيري تحكم لا فيجيري اكس لا فيجيري. شا قلت لهم؟ قلت لهم كبيره بزاف، في هذه ميليي دو متر كاري ردوها ان كرون اوبيتال دون لو موند اونتيي. هي عجباتك؟ ولا ما هدرت على لا كاتيدرال دالجي، على ما هدرت على سانتا كروز، على ما هدرت على لي زيغليز اللي راهم خاويين. بانت لك كومباراتور، بانت لك لا موسكي دالجي هذيك اللي تقتلكم. هذيك لا موسكي دالجي اللي غادي تقتلكم كاع بالغمه، تموتوا بالغمه. الكورونا تاعنا هذاك هو اللي غادي اون فا لينوكولي دون السون. هاد لا موسكي دالجي اللي راهي كاتلتكم كيما هذا. تروح تقول لهم ديروا دي كومبارتيمون وديروا منا وتصنعوا منا وديروا هادي وديروا هادي وتجيبوا لي كونتر بلاكي وتجيبوا كيس كيس سيت ميرد. بوركوا tu t'occupes pas de tes bagages في راسك؟ ولا اوكيب توا دو لابوي هذيك ما كاع وين راه يضروك؟ ولا اوكيب توا دو طون فرير اللي راه مخابطينها ب10 سنين بور ترافيك دو دروغ. يا نتوما راكم تهضروا على لا دروغ. ترافيك دو دروغ خوك واه ان ليبيان، خوك خدار مسكين ما عنده والو، ما عنده والو خويا مسكين، يخدم غير الخضره، يخدم غير الخضره ويشري الارض تاع 200 مليار. ها راه في الحبس يدور وانت راك تشتكي والقضاة تشي سور لا كول. ربي جاب لنا زغماتي، ربي جاب لنا مينيستر دو كوميرس، ربي جاب لنا تبون، ربي جاب لنا يا رب الكريم، ربي جاب لنا بون بروميير مينيستر، ربي جاب. سي لا بروميير فوا دو ما في دي 70 عام، سي لا بروميير فوا دو ما في que je vois un ministre كي يسموه حق رزيق، ان مينيستر ينوض الربع تاع الصباح يروح للاسواق، يدور للاسواق افيك سون ايكيب، ويدور في الطابله في السوق في الميدان. الهضره جامي جي في سا، جامي جي في سا. هاد الانسان انا، هاد الانسان تو سامبلومون نبغيه تاع بصح، باسكو باين في وجهه وباين في هضرته وباين بلي يبغي المساكين، يبغي بلاده، باغي يطلع بلاده. نهضروا على زيتوت، نهضروا على زيتوت، اسكو نزيدو نهضروا على زيتوت ولا نحبسو؟ هذا زيتوت اللي كوي اللي فيني. هذا الكورونا فيروس هذا راه طرت كاع خلاص. لو بابل الجيريان لي اونيك. من تجي في الحزه ومن تجي في لا سونتي تاع الناس، الشعب الجزائري الى مونطري ديجا، الى ديجا مونطري سا سوليداريتي دون تو لي دومين. من الحرب تاع ضد فرنسا لغايه الحرب الاهليه اللي كانت هنا والعشريه السوداء كل شيء، لو بابل الجيريان ما تجمولاش.
لو برانتون arabe n'aura jamais lieu en Algérie. ما على بالكم بهادي مالغري تو لي زيكسبير لي كونار اللي جبتوهم لنا يدوا لنا في الحسابات. ويجيني زيتوت يهدر على تو سكو في لو غوفرنمون اي فو. تو سكو في لو غوفرنمون يقول لك كذب، اللي راه يقوله كذب، والله راه يديره كذبه، والله منا كذب، هذاك كذب. يجي واحد جديد مينيزي جديد ولا يجي سيبا جينيرال جديد ولا كذب، كل شيء كذب. هذاك كريمينال، هذاك من غير انت اللي مليح، غير انت اللي مليح. Alors que tu es le plus grand terroriste de la terre et engendré, espèce de fils de chien. تتكلم عن الناس والحريه وكل شيء. ديجا انت راك tu es un reprise de justice، عندك 20 ans de prison ferme par contumace. كي انت كي هذاك لو توتو تاعك اللي ما يعرفش يهدر حتى ما يعرفش يهدر، هادو باغي يقودوا البلاد. وخرجوا لو كان غير جوج ولا ثلاثه. من بكري كنت تقول بالمليونيه، وقلناها لك وقلناها لك وقلناها لك. اللي الحراك حبس، الحراك حبس لا 7 سيمين، حبس الحراك. عرفوا الناس باللي زون يتي بيراتي، الحراك ايتي بيراتي بار كي بار دي موربيون كيما نتوما فاقوا بهم الشعب. ولا غير البردوعه غير بشويه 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 قال لكم يشير ديما راكم تخدموا بهم، وراكم تخدموا بالمخزن، وراكم تخدموا بالذباب المروكي. يا اخي ايكيب يا اخي، هذا يطول كريم نايت وسليمان. هذا بنادم، هذا بنادم ويدير دي لايف اللي فريمون يبهدلوا في رواحهم فيه. تحشموش نتوما بوزاد دي ريسبونسابل بوليتيك، نتوما ريسبونسابل بوليتيك. تقول لها روحوا لبروكسل وجيبوا ميم وحدك حالة القاهرة في لوطو وجيبها لبس لها قندورة يحسبوا من أضرار. ما تجيبوناش السيد ويفيقوا بينا يعرفوا باللي رانا نتمسخروا بهم. هذه حالة. وتزيد تقول لهم اللي عندها شي مرا شيبانية ولا قاعدة في الدار برك يخرجها برا خليها تتمشى معاهم. راكم تكشفوا في روحكم، راكم تكشفوا في روحكم. تحيا الجزائر. هذا وين راني حاس روحي بلي شي الجيريان. من 12 ديسمبر 2019 راني حاس روحي بلي شي فري الجيريان. اي جو سوي ليبر الحمد لله. غادي نهضر لك على الزيتوت، على هضرتك الخامجه هذه تاع لي زيدروكاربور. البترول من هود؟ البترول تقول هود 35 و 30 دولار والجمعة راهي كبيره والخزينه. نو رانا غايه، رانا غايه. او كونترير اوني ميو كافون، اوني ميو كافون. مين كان البترول ب 150 160 دولار. اوني ميو. اي تو سي بوركوا اوني ميو؟ باسكو العصابه الصحيحه اللي كنت انت تخدم معاهم فيها بكري 150 دولار بترول لامان هذيك ما كناش نشوفوا منها طورو. الزوالي لو بيبل الجيريان ما كناش نشوفوها، كانوا يدوها هما. صح بنتي، بالليل برد، كانوا يدوها هما لامان. الور انا دروك البترول كيما نقولوا راه 85 دولار ولا 8 دولار، بصح جون بروفيت. يدخل خزينه ديريكت، يدخل في بوز الجيريان. نوت بترول سي تاع نو، الدرهم تاع 30 دولار تاعنا. دونك راني بينيفيسيار. هو بكري مي كان 150 دولار انا كنت نشوف دورو منه، دروك انا نشوفو. الحمد لله الحمد لله. غير ب 35 دولار وتدخل الخزينه خير من 150 دولار وتروح في جيب يحيى وجيب توفيق وجيب كونسور، وانت قعدت تاكل تما في البطاطا مقليه بالبيض كيما قال لك الاخر. ما تهفش الناس، ما تهفش الناس. انت وحركه رشاد والكرامه وزاد فيني، وزاد دي كريمينال دو غير. انتوما نورمالمون هادي لو كاتبوكم يفون فو جوجي كوم كريمينال دو غير. Vous êtes la cause des 250 000 morts. Puisque انت كنت في النظام، انت كنت في النظام jusqu'en 94. انت خدمتو عماري وخدمتو
بالخير وخدمتو. علاش قعدت؟ علاش قعدت؟ 90 كون هربت كون شورت. انا زدت قعدت. علاش زدت قعدت؟ الفايدة الله يشافي كل مؤمن ان شاء الله. هاد لا فيديو بغيت نديرها لكم غير باش نوجه الناس وباش الواحد يفو كي سو ميت ا ليفيدونس. روندون نو ا ليفيدونس. الحمد لله الجزائر راهي منورة. اون سوكوب دو نو. اون اي اون تران دو سوكوبي دو نو. انا جو سون بلي جو سوي بروتيجي. جو سون بلي ولادي اي سون بروتيجي. ازمه طاحت علينا نتاع الفيروس نتحدوا كاع ونطردوا هذا الفيروس وخروه هذا الفيروس. حنا باش نعاونوا الحكومه، باش نعاونوا لي زوتوريتي، باش نعاونوا لو مينيستير دو لا سونتي، باش نعاونوه بالتوعيه ونعاونوه بلي كونسين كيف ريسبكتي. ماشي انا نحفر لك في القبر تاع بوك وانت هارب لي بالفاس. هذه اللي عندك ما نقول لكم اليوم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نسلم على كاع حبابي وحباباتي وتهلاو في رواحكم وان شاء الله ازمه وتفوت. ازمه وتفوت كوم دابيتود. لو بيبل الجيريان سي ان غران. والله يرحم شهداء الابرار، والله يرحم اللي ماتوا لنا، وجمعه مباركه والسلام عليكم.